الأصل في التقاء الحروف هو الإظهار. يعني الأصل لما تلتقي الحروف بعضها مع بعض أن يكون الحرف مظهرا عند جاره، هذا الأصل. لكن لما تكون مخارج الحروف متماثلة مثل الدال والتاء، مثل التاء والطاء، فالفم يميل بطبيعته إلى تخفيف الجهد العضلي. الفم يميل بطبيعته إلى تخفيف الجهد العضلي، فينشأ شيء اسمه الإدغام. يعني بدل ما يقول ربحت تجارتهم، ربحت تي، فينطق تاءين ويذهب إلى مخرج التاء مرتين، يستسهل الفم أن يقول ربحت تي، بدل أن يقول وليكتب بينكم، وليكتب بينكم، بدل أن يذهب إلى مخرج الباء مرتين يستسهل أن يقول وليكتب بينكم، فيذهب إلى مخرج الباء كم مرة؟ مرة واحدة. يطبق على ساكنة ويجافي عن متحركة. وليكتب تب، يطبق الشفتين على حرف ساكن ويجافيهما عن حرف ايه؟ متحرك. بدل أن يقول همت طائفتان، شو بيقول؟ همت طائفتان، يحول التاء إلى طاء ثم يدغم الطاء في الطاء، فيجد بأن هذا أسهل عليه. إذن القاعدة الأولى اللي كتبناها شو هي؟ الأصل في التقاء الحروف الإظهار. القاعدة الثانية كل عدول، اكتبوا كل عدول، عدول على وزن فعول، عن الإظهار إلى غيره، كل عدول عن الإظهار إلى غيره عدول إلى الأسهل. عدول لمين؟ إلى الأسهل، كما شرحت لكم الآن منذ قليل. مين أسهل؟ همت طائفتان ولا همت طائفتان؟ مين أسهل؟ ألم نخلقكم من ولا ألم نخلقكم من؟ إذن العدول إلى غير الإظهار عدول لمين؟ إلى الأسهل، وهذا الإنسان يفعله بفطرته من غير أن يعلمه أحد ذلك. إذن الإدغام إدخال حرف أول بحرف ثان بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا كالثاني. لكن العرب كان يفعلوا كيفية أخرى ما هي بالإظهار، ولكنها أيضا ليست بالإدغام. بدل ما يقولوا الإنسان، يعني بدل أن يقرعوا بطرف اللسان مخرج النون كانوا يقولون الإنسان، اسمعوني جيدا، الإنسان، فيضعون رأس لسانهم على مخرج السين. يضعون رأس لسانهم على مين؟ ولكن على مخرج السين، لكنهم لا ينطقون سينا. انتبهتوا؟ لا ينطقون سينا، بل ينطقون من النون غنتها، ويبقى صويت من الفم ضعيف لأن المخرج مفتوح ما في عائق أمامه. الإنسان بدل أن يقول العربي أنفسهم، أنفس، يعني بدل أن يقرع النون بطرف لسانه يقول أم، فيذهب من الهمزة إلى مخرج الفاء. ما هو مخرج الفاء؟ أطراف الثنايا العليا مع باطن الشفة السفلى. يقول أنفسكم، لكنه لما يقول ما ينطق الفاء، ينطق غنة النون. ماذا ينطق؟ غنة النون، ويبقى صويت من الفم، والفم مهيأ على مين؟ على مخرج الفاء دون أن ينطقها. فإذا انتهى زمن الغنة يقول فو، عندئذ يضغط على مين؟ على مخرج الفاء. هذا العمل الذي قعده الأئمة من استعمال العرب، والذي لا هو بإظهار ولا هو بإيه؟ بإدغام. طب ليش ما هو بإظهار؟ مين بيقول لي ليش ما هو بإظهار؟ أيوة، لم يقرعوا بطرف ألسنتهم مخرج النون. وما هو بإدغام؟
لأن النون لم تختفي وتتحول إلى فاء مشددة. لم يقولوا أنفسكم، لو قالوا أنفسكم شو كان هذا اسمه؟ إدغام، لكنهم قالوا أنفسكم، أنفسكم. فمن هنا هذا العمل الذي كانت تعمله العرب بالفطرة بدون ما يعلمهم يا أحد قبل نزول القرآن، لما نزل القرآن نزل بما اعتادته العرب من النطق، ولما قعد الأئمة القواعد وعلى رأسهم الخليل بن أحمد رحمه الله، هذا الإمام العظيم المحوري رضي الله عنه، قالوا عن هذا العمل الذي لا هو بإظهار ولا هو بإدغام، قالوا نطق بحرف، نطق بحرف بصفة بين الإظهار والإدغام. معنات بين الإظهار والإدغام يعني يشبه الإظهار ويخالفه، ويشبه الإدغام ويخالفه. وضح شو معنات بين الإظهار والإدغام؟ بصفة بين الإظهار والإدغام. ثم قال عار عن التشديد، وهذا محل السؤال. السؤال اللي يكون مكتوب أمامي شو معنات كلمة عار عن التشديد؟ التشديد أخواتي أن يتحول الحرف الأول إلى الثاني. لما منقول فما ربحت تجارة أو هم الطائفتان، خلينا بهم الطائفتان، قد أجيبت دعوتكما، أجيبت، انظروا أجيبت دعوتكما، يعني التاء شو صار فيها؟ تحولت إلى دال، أجيبت تحولت إلى أجيبد، ثم أدغمت الدال في الدال فصار النطق بإيه؟ بدال مشددة. إذن شو قال؟ عار عن التشديد. طب أجيبت دعوتكما فيها تشديد ولا ما فيها؟ فيها، لكن لما بقول أنفسكم الفم مهيئ على مخرج الفاء، لكن نطقت فاء ما نطق. إذا إلى الآن لم تأتي الفاء. فوسيكم، فوسيكم، الآن جاءت الفاء. عرفتوا شو معنات عار عن التشديد؟ يعني الغنة تخرج والفم مهيئ على مخرج الفاء، لكننا لم ننطق فاء. ولما أقول فوسيكم الفاء الآن منطوقة وليس فيها غنة، وهذا تتمة التعريف مع بقاء الغنة في الحرف الأول. عرفتوا شو معنات مع بقاء الغنة في الحرف الأول؟ الحرف الأول مين هو يعني النون المخفى. فلما أقول في غنة ولا ما في؟ في. لما أقول فوسيكم في غنة ولا ما في؟ ما في. انتبهنا؟ نطق بحرف بصفة بين الإظهار والإدغام عار عن التشديد مع بقاء الغنة في الحرف الأول.